بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم نديرو gâteau بال confiture، كاين اللي يعيطولو soupe à la chache، ça veut dire كل واحد كيفاش يعيط له. حنا هنا عندنا كيلا بيض، عندنا كيلا سكر، عندنا كيلا زيت، عندنا pincée de sel، عندنا 20 غرام، ça veut dire كاس زوج باكيات تاع la levure، zeste de citron، زوج مغارف تاع حليب غبرة، la farine و la vanille، عندنا la confiture باش من بعد نسكرفجو بها la pâte. نبداو على بركة الله، بسم الله. نبداو pincée de sel تاع عندنا كيلا بيض، هايليك في هاد الكيله انا جاوني 4 حبات بيض، كل واحد وعلى حسب الكيله وحايب يديرو. عندنا pincée de sel، عندنا السكر، بسم الله. نخدموا بيدينا parce que لو كان نبداو نخدموا بال fouet ولا اخر وبعد نعاودو toujours نخدموا بيدينا، alors نخدموا direct بيدينا، بسم الله. ال four تاعنا bien sûr راهو يسخن parce que هادي ماشي حاجة واعرة، تمتم تقدروا تخدموها وتوجدوها. ها شوفوا هكذا، شوفوا دوك نزيدو الزيت تاعنا، بسم الله. هاوليك حبيت برك نقول لكم باللي هاد الكيلات اللي درناهم نقدروا نخدموا بهم كروكي، كاين كروكي بالزبده وكاين كروكي بالزيت، ça veut dire هاد les mesures وهاد la pâte تقدروا تخدموا بها الكروكي تاعنا، نقولوا ال croquis commercial تاع ال commerce، ça veut dire يخدموا هكذا بالزيت ماشي بالزبده. هايلك شوية la vanille، شوفوا هايلك zeste de citron، هايلك ندخلو مليح هذاك le zeste de citron مع la vanille. نزيدو نديرو هذوك زوج مغارف تاع حليب غبرة، هاوليك حليب الغبرة c'est facultatif، يعني كل واحد و كيما يحب، يحب يديرها يحب ما يديرهاش. هايلك عندنا la levure تاعنا فرغناها مع الفرينة، وفرينه تاعنا bien sûr مصيره. هاي بسم الله. ندخلو bien، ندخلو بلا ما نعجنو. هاي شوفوا هكذا. Bien sûr كي نروحو نيطاليو في السنيوه، والسنيوه تاعنا bien sûr نكونو وجدناها دهناها ودرنا لها الفرينة. هاي ال la pâte تاعنا bien sûr نحينا، هاوليك نحينا شوية هذا دوكا نزيدو له الفرينة حتى ييبس باش نصيبو كيفاش نسكرفجوه، وهذا دوك نيطاليوه داخل السنيوه تاعنا اللي تروح لل four. هايلك نمشوها كامل داخل السنيوه تاعنا. شوفوا نسبقوا toujours في les côtés. هايلك هايلك دوك نعاودو نولو لهاد la pâte تاعنا، نكملو نشفوها بالفرينه حتى تيبس. بكري حنا نعيطوا لها هادي حلوة ال rocher، دوكا ولاو يعيطوا لها soupe à la chache ولا حلوة المعجون. هايلك هاي la pâte تاعنا يبسناها bien sûr. هنا الكاكاو موديفيو شوية، دوك نجوزو نديرو la confiture تاعنا. Tout d'abord ال gâteau، بسم الله. هايلك بسم الله. شوفوا هاي la pâte تاعنا كي سكرفجناها، شوفوا كش ولات هكذايا. شوفوا دوك نزربعوها كامل هنا، نفرشوها هايلك. شوفوا هايلك هايلك، شوفوا فرشو كامل السنيوه تاعنا هايلك، نغطيو كامل la confiture هايلك هايلك. ونرموها في الكوشه. Bien sûr الكوشة تاعنا تسخن، ونعاودو نولو من بعد. هاو الكاطو تاعنا مور ما طاب، هاوليك شوفوا كيش جات، surtout كي درنا في la pâte marron والبيضة جات شوية différent على اللي موالفين نديروها. وبصحتكم.